بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الرحمة ومعدن البركة ومفتوح أبواب الرزق والسعادة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي به تتنزل الخيرات وتفتح البركات. اللهم صل على سيدنا محمد شافع الأمم وسبب النعم. اللهم صل عليه صلاة تجلب لنا رزاقا وتدفع عنا فقرا وحرمانا. اللهم صل على النبي الذي جعلت في ذكره غنى وفي حبه سعادة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بصلاتنا عليه تفتح أبواب الغنى والرحمة. اللهم صل عليه صلاة تزكي أموالنا وتطهر قلوبنا وتيسر أمورنا. اللهم صل على النور المضيء في دجى الحاجة والضيق. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أغنيت به الفقراء وأكرمت به الضعفاء. اللهم صل عليه صلاة تفيض علينا بركة ورزقا وسعة في المعاش. اللهم صل على خير ما طلب الرزق وبالتوكل وسلك سبيل الرضا. اللهم صل على من كان سببا في خير كل مخلوق. اللهم صل على من نوره سبب الهداية وسر الكفاية. اللهم صل على من في ذكره شفاء وفي اتباعه غنى. اللهم صل على من كان رحمة للعالمين وخيرا للرازقين. اللهم صل على من في حبه راحة القلوب وسعة الكروب. اللهم صل عليه صلاة تجعل أعمالنا مباركة وأيامنا مسعودة. اللهم صل على من أنزلت بذكره الرحمة ونشرت بسيرته البركة. اللهم صل على من جعلت في اتباعه النور وفي محبته اليسر. اللهم صل على المصطفى الذي به نرجو الفتح والغنى. اللهم صل عليه صلاة تزيل الفقر وتبعد الهم والضيق. اللهم صل على من أنت جعلت به الغنى والكفاية. اللهم صل عليه صلاة تحيطنا بالرضا وتمنحنا الهدى. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح البركة وسبب السعادة. اللهم صل على من بحبه تنزل الخير وترفع الضر. اللهم صل على النبي الكريم الذي جعلت ذكره سبب اليسر والفرج. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة والكرم والعطاء. اللهم صل على من أغنيت بذكره المحتاجين وأمنت الخائفين. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث بالخير والرحمة والنور. اللهم صل عليه الصلاة تجعل أيامنا مليئة بالبركة والعافية. اللهم صل على من جعلته سببا لكل خير ورزق ونعمة. اللهم صل على نبي الرحمة وإمام الحكمة وسيد الكرامة. اللهم صل عليه صلاة تستديم بها نعمك وتكثر بها أرزاقنا. اللهم صل على من كان دعاءه مفتاح الغنى وسر البركة. اللهم صل على الهادي إلى كل فلاح ونجاح. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جعل طاعته سبب الرزق والخير. اللهم صل على من في صلاتنا عليه زيادة النعم وفتح الأبواب. اللهم صل عليه الصلاة تنير قلوبنا وتبارك في أعمالنا. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم في عطائه العظيم في هداه. اللهم صل على من بركته تملأ الأرض والسماء. اللهم صل عليه صلاة تزيدنا حبا وتغمرنا نورا درود محمد الجزء الثاني. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الفتح والرحمة والرزق والواسع. اللهم صل عليه صلاة تستنزل بها خير السماوات والأرض
اللهم صل على من جعلت بركته سببا للنماء والزيادة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بوجوده تزهو الدنيا وتتسع المعيشة. اللهم صل على من به أنعمت على الفقراء ورفعت الضعفاء. اللهم صل على النور المتدفق في قلوب المؤمنين والمتوكلين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الكرم والخير والمغفرة. اللهم صل عليه الصلاة تسقي أرض حياتنا بماء البركة والرضا. اللهم صل على من كان ذكره مفتاح الفرج والسبب السعة. اللهم صل عليه الصلاة تجعل العسر يسرا والضيق رخاء. اللهم صل على من في دعائي شفاء وفي نظري رحمة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بحبه تزيد القلوب إيمانا وثقة. اللهم صل على المصطفى الذي تتنزل علينا بصلاتنا عليه أرزاق لا تحصى. اللهم صل على من جعلت في سيرته مفتاح الخير ونزول الرزق. اللهم صل على من طاعته سر الوجود ونوره دليل الهدى. اللهم صل على الهادي إلى طريق النور وسبيل الغنى. اللهم صل على من جعلت ذكره دعما للتاجرين وبركة للزارعين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي نوره يحيي القلوب ويغني الفقراء. اللهم صل على من كان سببا في خير الخلق وسعادة الأمم. اللهم صل عليه الصلاة تحقق لنا المراد وترزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم صل على من أنت جعلت طاعته نورا ورزقا وعزا. اللهم صل على الكريم الذي أغنيت به الأرض ومن عليها. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بسنته يزداد الخير والبركة. اللهم صل عليه صلاة تملأ أيامنا نورا وأرزاقنا سعة. اللهم صل على من دعاك بالإخلاص فأجبته بالكرم والعطاء. اللهم صل على نبي الرحمة الذي جعلت في اتباعه الغنى والنجاح. اللهم صل على من أنت أعطيته مقام الشفاعة ومنح الكرامة. اللهم صل على من نوره يغني الفقراء ويسعد المحتاجين. اللهم صل على النور الذي يشرق في الخلق رحمة وبركة. اللهم صل على من به أنت تنير طريقنا وتيسر أرزاقنا. اللهم صل على من في ذكره طمأنينة وفي حبه رزق. اللهم صل على المختار الذي تجعله نور البركة والسر السعادة. اللهم صل على من نظره رحمة وذكره نعمة وسيرة غنى. اللهم صل على الهادي الذي به تتسع الخيرات وتكثر المنافع. اللهم صل على من كان دعاؤه مفتاح الغنى والرضا. اللهم صل على من باسمه تتفتح أبواب السماء وتنزل الرحمة. اللهم صل على من جعل صلاتنا عليه السلام في دفع الفقر وزيادة النعمة. اللهم صل على سيدنا محمد المبارك في كل مجال وحال. اللهم صل عليه الصلاة تجعل أعمالنا موفقة وحياتنا ميسورة. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا يغنينا عن سؤال الخلق. اللهم بارك لنا في أعمالنا ووسع علينا في أرزاقنا وزين أيامنا بالنور والسعادة. اللهم اجعل بيوتنا مساكن بركة وديوننا مقضية وأعمالنا مقبولة. اللهم افرض علينا فيوضات الغنى ونفحات العطاء. اللهم يسر لنا كل طريق يؤدي إلى الرزق الواسع والنفع العظيم. اللهم اجعل في أيدينا بركة وفي ألسنتنا ذكرا وفي قلوبنا شكرا. اللهم زدنا من فضلك وكرمك وارزقنا من خزائن رحمتك. اللهم اجعلنا مفتاحا للخير مغلقا للشر ورزقا
ورزقنا دائما غير مقطوع. اللهم انزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا خيرات من الأرض. اللهم اغننا بفضلك عمن سواك وارزقنا سعة في المعاش وطيبا في المقام. اللهم جملنا بالقناعة وشرفنا بالكرامة ونور قلوبنا بالرضا. اللهم أفض على أعمالنا نورا وعلى تجاراتنا بركة وعلى أيامنا خيرا. اللهم اجعل كل ما نمسه مبروكا وكل ما نفعله مقبولا وكل ما ننوي صالحا. اللهم اجعلنا من أهل الرزق الدائم والقلب السليم. اللهم اكشف عنا الهموم وادفع عنا الفقر وافتح لنا أبواب الغنى. اللهم بارك في أوقاتنا وزدنا من خير الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا ممن تسعى إليه الخيرات وتتنزل عليه الرحمات. اللهم رد علينا كل ضائع وعوضنا عن كل ما فات بخير وبركة. اللهم اجعل في أعمالنا زيادة في الطاعة وفي أرزاقنا نموا في البركة. اللهم اختم أيامنا بالسرور وحياتنا بالنور وأعمالنا بالقبول والرضا. اللهم صل على سيدنا محمد نور الرحمة ومعدن البركة ومفتوح أبواب الرزق والسعادة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي به تتنزل الخيرات وتفتح البركات. اللهم صل على سيدنا محمد شافع الأمم وسبب النعم. اللهم صل عليه صلاة تجلب لنا رزاقا وتدفع عنا فقرا وحرمانا. اللهم صل على النبي الذي جعلت في ذكره غنى وفي حبه سعادة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بصلاتنا عليه تفتح أبواب الغنى والرحمة. اللهم صل عليه صلاة تزكي أموالنا وتطهر قلوبنا وتيسر أمورنا. اللهم صل على النور المضيء في دجى الحاجة والضيق. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أغنيت به الفقراء وأكرمت به الضعفاء. اللهم صل عليه صلاة تفيض علينا بركة ورزقا وسعة في المعاش. اللهم صل على خير ما طلب الرزق وبالتوكل وسلك سبيل الرضا. اللهم صل على من كان سببا في خير كل مخلوق. اللهم صل على من نوره سبب الهداية وسر الكفاية. اللهم صل على من في ذكره شفاء وفي اتباعه غنى. اللهم صل على من كان رحمة للعالمين وخيرا للرازقين. اللهم صل على من في حبه راحة القلوب وسعة الكروب. اللهم صل عليه صلاة تجعل أعمالنا مباركة وأيامنا مسعودة. اللهم صل على من أنزلت بذكره الرحمة ونشرت بسيرته البركة. اللهم صل على من جعلت في اتباعه النور وفي محبته اليسر. اللهم صل على المصطفى الذي به نرجو الفتح والغنى. اللهم صل عليه صلاة تزيل الفقر وتبعد الهم والضيق. اللهم صل على من أنت جعلت به الغنى والكفاية. اللهم صل عليه صلاة تحيطنا بالرضا وتمنحنا الهدى. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح البركة وسبب السعادة. اللهم صل على من بحبه تنزل الخير وترفع الضر. اللهم صل على النبي الكريم الذي جعلت ذكره سبب اليسر والفرج. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة والكرم والعطاء. اللهم صل على من أغنيت بذكره المحتاجين وأمنت الخائفين. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث بالخير والرحمة والنور. اللهم صل عليه الصلاة تجعل أيامنا مليئة بالبركة والعافية. اللهم صل على من جعلته سببا
لكل خير ورزق ونعمة. اللهم صل على نبي الرحمة وإمام الحكمة وسيد الكرامة. اللهم صل عليه صلاة تستديم بها نعمك وتكثر بها أرزاقنا. اللهم صل على من كان دعاءه مفتاح الغنى وسر البركة. اللهم صل على الهادي إلى كل فلاح ونجاح. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جعل طاعته سبب الرزق والخير. اللهم صل على من في صلاتنا عليه زيادة النعم وفتح الأبواب. اللهم صل عليه الصلاة تنير قلوبنا وتبارك في أعمالنا. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم في عطاء العظيم في هداه. اللهم صل على من بركته تملأ الأرض والسماء. اللهم صل عليه الصلاة تزيدنا حبا وتغمرنا نورا درود محمد الجزء الثاني. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الفتح والرحمة والرزق والواسع. اللهم صل عليه الصلاة تستنزل بها خير السماوات والأرض. اللهم صل على من جعلت بركته سببا للنماء والزيادة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بوجوده تزهو الدنيا وتتسع المعيشة. اللهم صل على من به أنعمت على الفقراء ورفعت الضعفاء. اللهم صل على النور المتدفق في قلوب المؤمنين والمتوكلين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الكرم والخير والمغفرة. اللهم صل عليه الصلاة تسقي أرض حياتنا بماء البركة والرضا. اللهم صل على من كان ذكره مفتاح الفرج والسبب السعة. اللهم صل عليه الصلاة تجعل العسر يسرا والضيق رخاء. اللهم صل على من في دعائي شفاء وفي نظري رحمة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بحبه تزيد القلوب إيمانا وثقة. اللهم صل على المصطفى الذي تتنزل علينا بصلاتنا عليه أرزاق لا تحصى. اللهم صل على من جعل في سيرته مفتاح الخير ونزول الرزق. اللهم صل على من طاعته سبب الوجود ونوره دليل الهدى. اللهم صل على الهادي إلى طريق النور وسبيل الغنى. اللهم صل على من جعلت ذكره دعما للتاجرين وبركة للزارعين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي نوره يحيي القلوب ويغني الفقراء. اللهم صل على من كان سببا في خير الخلق وسعادة الأمم. اللهم صل عليه الصلاة تحقق لنا المراد وترزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم صل على من أنت جعلت طاعته نورا ورزقا وعزا. اللهم صل على الكريم الذي أغنيت به الأرض ومن عليها. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بسنته يزداد الخير والبركة. اللهم صل عليه صلاة تملأ أيامنا نورا وأرزاقنا سعة. اللهم صل على من دعاك بالإخلاص فأجبته بالكرم والعطاء. اللهم صل على نبي الرحمة الذي جعلت في اتباعه الغنى والنجاح. اللهم صل على من أنت أعطيته مقام الشفاعة ومنح الكرامة. اللهم صل على من نوره يغني الفقراء ويسعد المحتاجين. اللهم صل على النور الذي أشرق في الخلق رحمة وبركة. اللهم صل على من به أنت تنير طريقنا وتيسر أرزاقنا. اللهم صل على من في ذكره طمأنينة وفي حبه رزق.
اللهم صل على المختار الذي تجعله نور البركة والسر السعادة. اللهم صل على من نظره رحمة وذكره نعمة وسيرة غنى. اللهم صل على الهادي الذي به تتسع الخيرات وتكثر المنافع. اللهم صل على من كان دعاؤه مفتاح الغنى والرضا. اللهم صل على من باسمه تتفتح أبواب السماء وتنزل الرحمات. اللهم صل على من جعل صلاتنا عليه السلام في دفع الفقر وزيادة النعمة. اللهم صل على سيدنا محمد المبارك في كل مجال وحال. اللهم صل عليه الصلاة وتجعل أعمالنا موفقة وحياتنا ميسورة. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا يغنينا عن سؤال الخلق. اللهم بارك لنا في أعمالنا ووسع علينا في أرزاقنا وزين أيامنا بالنور والسعادة. اللهم اجعل بيوتنا مساكن بركة وديوننا مقضية وأعمالنا مقبولة. اللهم افض علينا فيوضات الغنى ونفحات العطاء. اللهم يسر لنا كل طريق يؤدي إلى الرزق الواسع والنفع العظيم. اللهم اجعل في أيدينا بركة وفي ألسنتنا ذكرا وفي قلوبنا شكرا. اللهم زدنا من فضلك وكرمك وارزقنا من خزائن رحمتك. اللهم اجعلنا مفتاحا للخير مغلقا للشر ورزقنا دائما غير مقطوع. اللهم انزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا خيرات من الأرض. اللهم اغننا بفضلك عمن سواك وارزقنا سعة في المعاش وطيبا في المقام. اللهم جملنا بالقناعة وشرفنا بالكرامة ونور قلوبنا بالرضا. اللهم افض على أعمالنا نورا وعلى تجاراتنا بركة وعلى أيامنا خيرا. اللهم اجعل كل ما نمسه مبروكا وكل ما نفعله مقبولا وكل ما ننوي صالحا. اللهم اجعلنا من أهل الرزق الدائم والقلب السليم. اللهم اكشف عنا الهموم وادفع عنا الفقر وافتح لنا أبواب الغنى. اللهم بارك في أوقاتنا وزدنا من خير الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا ممن تسعى إليه الخيرات وتتنزل عليه الرحمات. اللهم رد علينا كل الضائع وعوضنا عن كل ما فات بخير وبركة. اللهم اجعل في أعمالنا زيادة في الطاعة وفي أرزاقنا نموا في البركة. اللهم اختم أيامنا بالسرور وحياتنا بالنور وأعمالنا بالقبول والرضا.